السلام عليكم واهلا وسهلا بكم متتبعي الاوفياء. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله في اطار فيديوهات التحضيرات الرمضانيه كما كتشوفوا شجره الحامض غنشارك معكم سيرو الحامض او مركز الحامض. كيجي رائع جدا، مقادير جد بسيطه. بقاو معايا مع الفيديو وندوزوا المقادير وطريقه التحضير. على بركة الله كنحتاجو كيلو ديال الحامض. انا غنصايب معكم كيلو لانني ديجا كنت صايبته من قبل، فطلبوه مني الصديقات نتاعي وقلت علاش لا نشاركو معكم. فكنحتاجو هنا كيلو ديال الحامض، كنديرو عليه الماء وكنخليوه كيترقد في الماء مزيان لمده ديال ليله كامله، او على الاقل واحد 3-4 ديال السوايع باش كيتنقى لينا بكل سهوله. كما كشفتوا انا حيدته من الشجره، عندنا الشجره ديالو صراحه فيه واحد الريحه زوينه بزاف فاش كيكون ديال الدار، يعني ماشي هذاك اللي كناخذو اللي فيه الادويه. صافي بعد هنا نشفته غسلته مزيان كما كتشوفوا. بالنسبه لهذا المقدار ديال كيلو ديال الحامض كنحتاجو معاه نص كيلو ديال سنيده، يعني كيلو ديال الحامض كنحتاجو معاه نصف كيلو ديال سنيده. هنا كما كتشوفوا غنبدا الطريقه. كناخذ حكاكه رقيقه وكنبدا كنحك ديك القشره الرقيقه الفوقانيه، يعني ما كنحاديوش هذيك البيضه، غير هذيك القشره الفوقانيه ديك الصفراء هي اللي كنحكوها في الحكاكه اللي هي رقيقه. كنحاولوا اننا ناخذوا الكميه كامله ديال القشره الصفراء حتى كنحكو داك الكيلو كامل بهذه الطريقه غير بشويه، وحاولوا ما تاخذوش ديك القشره البيضاء. هنا كما كتشوفوا بعد ما حكيت داك الكيلو كامل، انتما القشور اللي كنحصل عليه كنخليه على جنب، وكنبدا كنعصر هداك الحامض كامل. يعني كناخذ كل حامضه كنقسمها على جوج وكنبدا كنعصر داك الحامض كامل على هذا الشكل هذا، ونحاولوا ما نخليوش يدوز لينا داك العقيق ديالو او داك اللب اللي كيكون على هذا الشكل داك البيض. يعني كنصفيو غير العصير بوحدو. صافي غنستمر بهذه الطريقه حتى نعصر الكميه اللي عندي كامله. انا كما كتشوفوا بعد ما عصرت داك الحامض كامل اللي عندي، خديت داك القشور اللي كنت حكيت من قبل، غادي نخلط معاه نصف كيلو ديال السكر، وغادي نضيف كذلك داك العصير اللي عصرت من داك الكيلو ديال الحامض. من بعد غادي نبدا كنحرك على هذا الشكل هذا وكنحيدو الا كانت شي لوزه ديال الحامض ضروري تحيدوها باش ما تطلق لكمش المروريه في هذا المركز او هذا السيروم ديال الليمون. صافي كنبدا كنحرك بهذا الشكل على هذه الطريقه هذه. كما كتشوفوا دابا راه السكر كيبان مع التحريك كل مره غادي يبدا كيذوب. هنا غادي نغطي هاد الحامض هذا وغادي نخليه، وكل مره غادي نبدا نحركه، يعني كل مره كنديروا دوره كنرجعوا كنحركوه المده ديال كنخليوه مده ديال ليله كامله. كنحتفظوا به سواء في الثلاجه او نخليوه غير على برا. يعني كل مره كنبدا كنجبد عاوتاني كنحرك. انتما كما كتشوفوا يعني كتلقاو عاد السكر ما دابش يعني كيهبط لتحت. ضروري انكم كل مره ترجعوا وتبقاو تحركوه، يعني ساعه ساعتين على حسب وانتوما كتدخلوا هكا للكوزينه ديالكم، فكتبقاو كتحركوه حتى كتحسوا به داب. كما قلت لكم غنخليه ليله كامله ونرجع معكم باش نشوفوا كيفاش كيرجع بعد ما كيذوب داك السكر مع داك العصير ديال الحامض. هانتوما تشوفوا دائما كل ما حركتوه غطيوه بلاستيك غذائي وخليوه حتى الغد ليها للصباح. انتما تشوفوا بعد ما دازت ليله كامله كنحركو كنلقى هذاك السكر داب ما بقاش كيبان كما كتشوفوا، وهذاك القشره عطات اللون كما كتشوفوا اللون ديال الحامض بحال اللي مذهب. دابا غادي ناخذ هاد البلاستيكه هذه اللي غادي نصفي فيها هاد الحامض. كناخذ صفايه وكنصفي، كنحيد ديك القشره كامله، كنصفيو بالصفايه اللي كتكون ما كتخرجش لينا داك القشور.
كنبدا كنحرك هكا بمعلقه او سباتولا حتى كنخرج داك السيرو كامل. بالنسبه لهاد القشور اللي كيبقى لينا فنقدروا نحتفظوا به في المجمد وقتاش ما احتاجيناه في شي كيكه او شي بسبوسه، فكناخذوه وكنضيفوه للحلوه ديالنا. انتما كما كتشوفوا كنحصل على هاد السيرو هذا. بالنسبه كاس ديال العنبه من هاد السيرو كتخلطوه مع لتر ديال الماء. كاس من هاد السيروم هذا او مركز الحامض كتخلطوه مع لتر ديال الماء. هنا انا غنحتفظ به لان ديجا راه عندي، غادي نوريكم هذاك اللي ديجا كنت درته قبل. بالنسبه للاحتفاظ بالمجمد درتو هنا في هذا اللاطا، ضروري درت بلاستيك غذائي باش ما يشمش لينا رائحه ديال المجمد، وكنغلق عليه مزيان ونديروه في المجمد الوقت اللي بغينا كناخذو منه وكنصايبو به العصير. هانتوما تشوفوا انا ديجا كنت درت بالنسبه هنا درت تقريبا شي 6 كيلو اللي درت ديال الحامض. فصراحه كتحتفظي به وكينفع، ماشي تجي وتبقاي تصايبيه. فتقدروا تطحنوه مع الفواكه اللي بغيتو وتقدروا تخليوه غير مع الماء، صراحه كيجي عصير منعش. هنا كما كتشوفوا كناخذوه بكل سهوله، ولو انني خرجته من الفريغو، يعني ساهل انكم تاخذوه وتخلطوه مع الماء وتشربوه في اي وقت بغيتو. ماشي ضروري اننا نديروه في البلاستيك، يعني قوه البلاستيكات فكاين اللي كيعبر كاس وكيديروه في بلاستيك، يعني كل كاس كنديروه في بلاستيك بوحدو. بالنسبه لهذا الكاس انا خلطته مع لتر ونصف ديال الماء لانه جامد وكان فيه اكثر من كاس. هنا كما كتشوفوا صافي كنغطي كذلك بالبلاستيك غذائي وكنقفل اللاطه ديالي وكنردها للفريغو. وها هو العصير بعد ما خلطته. صراحه كيجي زوين بزاف، كيجي منعش، نتمنى تجربوه ما غاديش ندموا عليه. نتمنى نكون دائما كنقدم لكم شي حاجه اللي كتفيدكم. صراحه ما كنتش ناويه غنديرو حتى لاخر لحظه حيت طلبوه مني الصديقات نتاعي. فصراحه كما قلت لكم كيجي رائع، تشربوه غير هكا وتقدروا تطحنوا فيه اي فاكهه بغيتو، سورتو كيجي مع الفخاز كيجي رائع جدا. تقدروا ديروا اي فواكه عندكم بغيتو تخلطوها معاه فتقدروا تطحنوها، فكيجي رائع. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف وظريف، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، نتمنى تجربوه. وهنا نخليكم ونقول لكم الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش دائما الاشتراك.